بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صفحة جديدة من صفحات الرسالات، رسالة أخرى يقصها الله تبارك وتعالى علينا، رسالة صالح النبي صلوات الله والسلام عليه إلى قومه قبيلة ثمود العربية. يقص الله تبارك وتعالى هذا بعد أن قص قصة هود مع قومه عاد وما كانت النتيجة، ونوح في قومه الذين أرسل إليهم، وكل هذا كما مضى في هذه السورة أنه تدليل من الرب تبارك وتعالى أن أكثر الذين يرسل إليهم الرسل لا يؤمنون، وأن القلة هي التي تؤمن. وبدأ الله تبارك وتعالى كل ذكر كل قوم من هؤلاء نوح، قوم نوح وعاد وثمود بهذه الكلمة: كذبت قوم نوح المرسلين، كذبت عاد المرسلين. وهنا قال الله تبارك وتعالى: كذبت ثمود المرسلين، إعلان من الله وإخبار أن ثمود، قبيلة ثمود العربية والتي كانت تسكن في شمال الجزيرة في الحجر من شمال الحجاز، كذبوا المرسلين، كذبوا صالح، وصالح أحد المرسلين، وتكذيب رسول واحد هو تكذيب لكل الرسل الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى، إذ دعوة الرسل دعوة واحدة. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ابن القبيلة يعلمونه ألا تتقون ألا تخافون الله تبارك وتعالى فتجعلوا حماية لكم ووقاية بينكم وبين عذاب الله تبارك وتعالى. هذه حقيقة التقوى. التقوى مخافة، وقاية، يجعل العبد له وقاية، حماية له من عذاب الله تبارك وتعالى، ولا تكون هذه الحماية إلا بالإيمان بالله تبارك وتعالى وطاعته. ألا تتقون أي ربكم إلهكم خالقكم سبحانه وتعالى إني لكم رسول أمين، إعلان لهم أنه رسول أمين صادق لا يغشهم، ناصح لهم. فاتقوا الله وأطيعون، خافوا الله تبارك وتعالى وأطيعون. هذه حقيقة الرسالة، تقوى الله تبارك وتعالى وطاعة الرسول فيما يأمرهم به. وما أسألكم عليه من أجر، نزاهة، فهو نزيه خالص في دعوته، علما أن الرسل قد يأتوا بأعظم منحة وهدية ممكن أن تقدم للإنسان بالفوز العظيم، بالنجاة من النار ودخول الجنة. فالرسل تهدي وترشد قومها إلى طريق الفوز العظيم
ولا يأخذون أجرا على هذا، أجرهم على الله تبارك وتعالى، وما أسألكم عليه من أجر. أي أجر في أي صورة من صور الأجر، منفعة أو مادة، أي شيء. إن أجري إلا على رب العالمين، نفس ما قالت كل رسول أرسله الله تبارك وتعالى إلى قومه. ثم قال لهم: أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم. يعني أتظنون أيها القوم أنكم يترككم الله تبارك وتعالى فيما هاهنا، مما خولكم الله تبارك وتعالى فيه، آمنين، تأكلون وتشربون، آمنين على كل شيء، ولا مسؤولية لكم من الله تبارك وتعالى الذي خلقكم، تسألون وتختبرون، ويطلب منكم السير في طريق الرب تبارك وتعالى، فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، تتركون فيما هاهنا آمنين. ثم بين ما هاهنا، قال: في جنات وعيون، جنات بساتين، وعيون ماء تجري، وزروع ونخل طلعها هضيم. زروع شتى، الزرع الذي يعني له ساق ضعيفة كالقمح وغيرها من يد، والأشجار التي لها ساق تقوم عليها، وزروع ونخل طلعها هضيم. نخل معروف طلعها، الطلع أول ما ينشق نخلها عن بداية الأكمام التي يكون منها الثمرة. طلعها هضيم، إما طلعها هضيم اللي هو يعني ضعيف سخيف، وهذا الأنثى. يعني أن عندهم الله تبارك وتعالى أنتج لهم إناث النخل التي هي تحمل، ليس الذكور الذي يكون طلعها غليظ. أو طلعها هضيم، يعني أنها من أجود يعني التمور، ورطبها هضيم لين هش، مما يعني يستحب ويفضله الله تبارك وتعالى. فإن يعني ثمرات النخيل يفضل بعضها على بعض، كما قال تبارك وتعالى: يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. فيذكرهم بأن أنواع النخيل التي رزقهم الله تبارك وتعالى إياها طلعها هضيم، يعني أنه جميل هش فيه، أو من كثرته لما يكثر الحمل فإنه تصغر الثمرة فتكون هضيم بهذا المعنى. وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. النحت وهو تجويف وجوب الصخر، بيوت في داخل الجبل. فارهين، الفاره هو الواسع المريح، يعني أنها ليست شقوق فقط في الجبل ينحتون فيها ويكون مأوى صغير، لا، بل بيت فاره واسع الردهات واسع المرافق. فهذا يعني من تمكين الرب تبارك وتعالى أنه مكنهم هذه المكنة في أن ينحتوا من الصخور بيوت واسعة فارهة. وما زالت بعض بيوتهم باقية إلى اليوم منحوتة في الصخر كما نحتها أهلها بفراهتها وبنقوشها وبجمالها. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. وقال الله تبارك وتعالى فيهم في مقام آخر: وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، جابوه شقوه الصخر بالوادي الذي عاشوا فيه في الحجر، حجر ثمود. فاتقوا الله وأطيعون، خافوا الله تبارك وتعالى وأطيعوا رسولكم، تكرير لهذا الأمر وتذكير بمحتوى ومضمون الرسالة. اتقوا الله وأطيعون، تقوى الله وطاعة الرسول. ثم خلوهم: ولا تطيعوا أمر المسرفين. قادة منهم
رؤوس من رؤوسهم من أهل المكر، فإنهم بدأوا بمعارضة أمر الرسول، ويعني بدأوا يصدون عن سبيل الله تبارك. قال: ولا تطيعوا أمر المسرفين. المسرفين الذين المجاوزين للحد في الكفر والعناد، أو كذلك في البذخ وإتلاف الأموال. ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. يفسدون في الأرض بالدعوة إلى شرك الله تبارك وتعالى والبقاء على ما هم عليه ومناوئة الرسول، ولا يصلحون، لا يدعون إلى دعوة صالحة، كما قال تبارك وتعالى: وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا. فلعلهم هم هؤلاء 9 رهط، جماعة من قومه كانت تقوم بهذا الإفساد، وهم الذين تآمروا على صالح بعد ذلك، وأرادوا أن يقتلوه يبيتوه ليلا حتى يعموا هذا على أهله. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. فانظر موقف القوم وردهم على هذه الدعوة المخلصة من رسولهم الناصح لهم الداعي لهم إلى الخير، الذي يريد لهم البر والإحسان ويريد أن يسوقهم إلى طريق النجاة. انظر ماذا يقابلونه. قال جل وعلا: قالوا إنما أنت من المسحرين. إنما بالحصر، أنت من المسحرين، المسحور سحرت، ومسحر مرة ومرة حتى بلغ منك السحر كل مبلغ. إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا فأتي بآية إن كنت من الصادقين. ما أنت إلا بشر مثلنا، لماذا تتفضل علينا ويجعلك الله تبارك وتعالى رسولا من دوننا؟ لماذا يخصك أنت بالرسالة دوننا؟ فأولا قولهم إنما أنت من المسحرين غير قولهم ما أنت إلا بشر مثلنا اختصك الله بالرسالة، هذه غير هذه. لكن هذا دأب المبطل، فإنه يدفع بما يظنه كل حجة، وإن كان هو في كلامه متناقض فيه، فإنه يقول القول ونقيضه ويجعل هذه حجج كلها ليدفع بها الحق بهذا الباطل. فاتهامه بأنه مسحر وأنه قد غلبه السحر وبالتالي يهذي هذيان المسحور، والمرة الأخرى إنما أنت بشر مثلنا فلماذا تختص بالرسالة من دوننا؟ ثم فأتي بآية إن كنت من الصادقين. لو كان هو من المسحرين على قولهم الأول، فكيف يكون هو يأتي بآية؟ يطلب منه أن يأتي بآية، لا يطلب أن يأتي بآية إلا رجل في اكتمال العقل وفي اكتمال الفهم، فيطلب منه أن يأتي بآية، أي بدليل وحجة على كلامه الذي يقول. فهذا كذلك ينتقلون من حجة داحضة إلى حجة داحضة ليعارضوا بها الحق. فأتي بآية إن كنت من الصادقين، آية علامة على صدقك إن كنت صادقا فيما تدعون إليه من هذه الدعوة أنك رسول الله تبارك وتعالى، وأنك تدعونا إلى عبادة الرب وحده لا شريك له. قال أي لهم رسولهم صالح عليه السلام: هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب عظيم. قال جمع من المفسرين أنهم اقترحوا على رسولهم أنه لن يؤمنوا له إلا إذا أخرج لهم ناقة عشراء من هذا الجبل، من سفح الجبل، وأنه دعا ربه وأن الله تبارك وتعالى قد أخرج لهم ناقة على النحو الذي اقترحوه وطلبوه. وقد قال تبارك وتعالى: وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. آية حال كونها مبصرة تبصر بالبصر، ومع ذلك ظلموا بها، جحدوا هذه الآية وردوها بعد ذلك. قال هذه ناقة، وهذه الناقة نسبها الله تبارك وتعالى إليه. قال وفي الآية الأخرى: ناقة الله وسقياها.
ونسبت إلى الله تبارك وتعالى لأنها آية جعلها الله تبارك وتعالى لهم آية من آياته سبحانه وتعالى تشرب منها القبيلة كلها، يعني لبنها يكفي القبيلة. ثم قال لهم لها شرب، يعني لها يوم تشرب فيه، ولكم شرب يوم معلوم. في يوم تأتي الناقة لتشرب فتخلوا لها البئر في يومها، لا تزاحموها في الشرب، واشربوا واسقوا أنتم يعني في يوم آخر. لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. قسم الأيام، أيام الشرب في هذا البئر، بئر الناقة، بين يعني الناقة وبين يعني شربهم هم. لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء. إياكم أن تمسوها بسوء، بضرب أو بعقر أو بغير ذلك فيأخذكم عذاب عظيم. وذلك أن هذا يكون تحدي وعدوان على آية من آيات الله تبارك وتعالى، وهي آية هم اقترحوها والله تبارك وتعالى قد أرسل إليهم. فإذا اعتدوا على هذا الأمر يكون هذا عدوانهم يعني على ما نسب إلى الله تبارك وتعالى، وما الله تبارك وتعالى حماه ونسب إليه، فيكون عدوان على الرب جل وعلا. قال ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. يوم محدد ويأخذكم العذاب في هذا اليوم. قال جل وعلا فعقروها فأصبحوا نادمين. طوى الله تبارك وتعالى صفحتهم هنا سريعا، وأنهم بمجرد ما عقروها قال جل وعلا فأصبحوا نادمين، يعني وبين سبحانه وتعالى أنه بين مجيء العذاب لهم وبين عقر الناقة هو 3 أيام. فإنهم لما عقروا الناقة قال لهم تمتعوا في داركم 3 أيام. ذلك وعد غير مكذوب، هذا وعد من الله تبارك وتعالى وغير مكذوب لا بد أن يقع. وقد وقع فيهم بعد ذلك يعني أمر الله تبارك وتعالى وعقوبته بأن أرسل الله لهم ملك صاح فيهم صيحة واحدة فصعقوا عن بكرة أبيهم دفعة واحدة. إن كانت إلا صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر، كالهشيم الذي يوضع ويحتضر، يجمع في مكان ويمر عليه عام، فإنه يعني هذه الحشيش وعشب الأرض، فإنه عشب الأرض يتهرى ويتفتت بعد أن يمر عام. المحتضر الذي له وضع في الاحتضار وضع في حظيرة مدة حتى انتهى. شبه الله تبارك وتعالى تهري أجسادهم بعد الصعقة بهذا الهشيم المحتضر. قال فعقروها فأصبحوا يعني أنه خلص، يعني أصبحوا نادمين بعد ذلك في أن يعني أن العذاب لا بد أن يحل بهم. فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب في الوقت الذي حدده الله تبارك وتعالى، وهي 3 أيام بعد العقر. قال جل وعلا إن في ذلك لآية، إن في ذلك، في هذا الذي قصه الله تبارك وتعالى علينا من قصة صالح وقومه ثمود آية على واضحة من الله تبارك وتعالى أن أكثر الناس لا يؤمنون والقلة تؤمن، مع وضوح الحجة وبيانها وقيامها. فصالح قد أتى بالحجة بالبرهان الساطع الذي لا يقاوم، وكذلك بالمعجزة الباهرة العيانية ديت. وأتينا ثمود الناقة مبصرة، ثم قابله قومه المعاندون الكفار بكل أنواع العناد، ودفعوا حجته بكل أنواع الباطل بالباطل ديت. إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. ثم لما جاءتهم الآية كفروا بها واعتدوا على يعني هذا الأمر الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة لهم، فيعني عقروها بأيديهم. ثم قال جل وعلا في ختام يعني هذه الصفحة وإن ربك لهو العزيز الغالب سبحانه وتعالى الذي لا يغلبه أحد، الرحيم سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين. انظر رحمة الله تبارك وتعالى بالعباد المؤمنين الذين هداهم بصالح والذين آمنوا معه، وعزة الله تبارك وتعالى وقوته وغلبته لهؤلاء الكافرين. صفحة أخرى
من يعني صفحات الرسالات. قال جل وعلا: كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صفحة لوط عليه السلام. قال جل وعلا: كذبت قوم لوط المرسلين. وقوم لوط هم سكان سدوم وعمورة، هذه القرى التي كانت في وادي الأردن بجوار أرض فلسطين. ولوط قد خرج مع عمه إبراهيم النبي عليه السلام من أرض العراق إلى أرض الشام فلسطين، كما قال تبارك وتعالى: فآمن له لوط وقال إني مهاجر يا ربي إنه هو العزيز الحكيم. آمن له لوط فقط من القوم وخرج به مهاجر إلى الله تبارك وتعالى، هاجر إلى أرض الشام. ثم إن الله تبارك وتعالى نبأ لوطا وأرسله الله تبارك وتعالى إلى هذه القرى، قرى عامرة في غور الأردن، موقعها البحر المعروف الآن مسمى بالبحر الميت في هذا الوقت. أرسله الله تبارك وتعالى إلى هؤلاء، عاش فيهم يدعوهم، أحبوه الأول من كل يعني قلوبهم، كما قال تبارك وتعالى: وإخوان لوط. إخوانه يعني أنه إخوان هنا من بالألف واللام اللي هي يعني الأخوة العظيمة له. فقد كان أخوهم ممن أحبوه، وإن لم يكن من أهلهم ولا من قبيلتهم، لكنه بهجرته إليهم وعيشه فيهم وأخلاقه العظيمة الدمثة وصفاته الحميدة أحبه القوم ويعني آثروه. ولكنه لما دعاهم إلى الله تبارك وتعالى ونبأهم وبدأ ينهاهم عن يعني الأفعال القبيحة التي هم عليها، يعني قاموا ضده. قال جل وعلا: كذبت قوم لوط المرسلين. وقول الله تبارك وتعالى المرسلين ولم يرسل لهم إلا لوط، لأن لوط هو رسول من هؤلاء المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. أخوهم صداقة ومحبة ومعرفة به وعيش في وسطهم، وكان شأنه كشأن يعني نبينا صلوات الله وسلامه عليه عندما كان قبل أن يأتي بالرسالة، فقد كان معظما في قومه، معروفا عندهم، محبوبا وأثيرا لديهم. لكنه لما جاءهم بالرسالة ودعاهم إلى الله تبارك وتعالى قاموا في وجهه وأصبح هو العدو لهم. كذلك الشأن في لوط، فإنه هاجر إلى هذه الأرض، أحبه أهلها وآثروه لأخلاقه ولصفاته. ثم لما أرسله الله ونبأه الله تبارك وتعالى وأرسله ودعاهم إلى توحيد الله تبارك وتعالى قاموا ضدهم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون، ألا تخافون الله تبارك وتعالى وتجعلوا يعني حماية ووقاية لكم من عذابه. إني لكم رسول أمين. إني تأكيد لكم أيها القوم رسول من الله تبارك وتعالى أمين. الأمانة تشمل الصدق والإخلاص، خلوص، وكذلك عدم الغش. لا أغشكم وإنما أقول لكم الحق، فاتقوا الله وأطيعون. خافوا الله تبارك وتعالى وأطيعون.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. نفس المقالة، لا أسألكم أجرا على هذه الرسالة، ولكن أجري في دعوتي لكم إلى الله تبارك وتعالى على الله رب العالمين سبحانه وتعالى. ثم قال لهم مستنكرا ومستنكفا ما يعملون، قال لهم أتأتون الذكران من العالمين. هذه الفاحشة الكبرى، وهو أن الذكر يأتي الذكر شهوة وميلا إليه من العالمين، من جملة الناس. تأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم. تتركون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم، فقد خلق الله تبارك وتعالى الأنثى للرجال، وجعل التقاء الرجل بالأنثى، وهذا طريق للاستمتاع والسكن وطريق للنسل، فهو حرث ونسل. فهذا الذي خلقه الله تبارك وتعالى، وهذا مقتضى الفطرة والحكمة الإلهية. أما أن تكون الاستمتاع من ذكر إلى ذكر فإن هذا مخالف للفطرة، مع ما فيه من الوقاحة ومن القذارة والنتن والنجاسة، وليس هناك من ثمرة إلا الانتكاسة والشر. فقال أتأتون الذكران من العالمين مستقبحا ومستنكرا، هذا سؤال للاستنكار والاستقباح. وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. بهذا الفعل أنتم قوم عادون معتدون مجاوزون ما خلق لكم إلى ما نهيتم عنه وابتعدتم عنه، بما فيه أمر تشمئز منه كل نفس طيبة طاهرة. ونفسهم هؤلاء الذين استمرأوا هذا الفعل واستحسنوه، كانوا يستقبحون، يرون أنه كذلك أمر نجس، ولذلك قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فكانت التهمة أنها طهارة، وأنهم مستمرئون ومحبون لهذه النجاسة. فعند ذلك لم يجيب لوط بحجة على دعوته الطيبة الطاهرة النقية، بل بالتهديد. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين. لئن لم تنتهي تهديد، أي عن هذا الوعظ وعن دعوتك لنا بأن نترك ما نحن عليه لتكونن من المخرجين، سنخرجك من أرضنا. قال إني لعملكم من القالين. إني لعملكم هذا الخبيث من القالين. القالين الكارهين. القالي هو الكاره، أنا كاره لعملكم هذا الذي تعملونه. رب نجني وأهلي مما يعملون. دعا الله تبارك وتعالى بأن ينجيه هو وأهله مما يعملون من هذه الخبائث. قال جل وعلا فنجيناه وأهله أجمعين. أنجاه الله تبارك وتعالى وأهله كلهم إلا عجوزا في الغابرين. وقد جاء أن هؤلاء الأهل هما ابنتاه فقط، أهل بيته فقط، وأنه لم يؤمن له أحد قط من هذه القرى الكاملة كلها، سدوم وعمورة، قرى وادي الأردن كلها، لم يؤمن له أحد فقط، إلا كما قال تبارك وتعالى فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. بيت واحد فقط، وهو بيت لوط. لوط وابنتاه هم الذين أنجاهم الله تبارك وتعالى وأخرجهم. قال تبارك وتعالى فنجيناه وأهله أجمعين. نجاه الله تبارك وتعالى وأهله، أي ابنتاه أجمعين، إلا عجوزا في الغابرين. وهذه العجوز هي امرأته التي قال تبارك وتعالى فيها وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين ثم دمرنا الآخرين. وتدمير هؤلاء الآخرين، هذا التدمير قد فصله الله تبارك وتعالى في آية أخرى، وأن هذا التدمير كان برفع قراهم ثم قلبها على رؤوس أصحابها. فهي قرى هي المؤتفكات. أمر الله تبارك وتعالى جبريل أن يحمل هذه القرى فحملها على طرف جناحه ثم أفكها على قومها.
ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. مطرا لكن ليس كالمطر مطر رحمة، وإنما مطر عذاب، وآثاره إلى اليوم باقية. هو هذا المطر المتجمع الآن في هذه الأرض فيما يسمى الآن بالبحر الميت. قال جل وعلا بعد ذلك: إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. في الختام أصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.